الحمد لله فات بخير ورانا لحقنا بخير ان شاء الله. كما يقول لك دوكا الواحد نروحوا للوتيل روبوزيو وان شاء الله نحضروا المقابله هذه بكل قوه ان شاء الله. الحمد لله كما يقول لك فات بيان وان شاء الله كما يقول لك دوكا وقت الجد غدوه ان شاء الله باش نحضروا نديروا اول تدريب وان شاء الله الجماعه نكونوا في الموعد ان شاء الله. كانت رحلة شاقة بعد 4 ساعات في الطائرة. دوكا رانا لحقنا بخير على خير. دوكا ان شاء الله رايحين لوطن نرقدوا غدا ان شاء الله نطرينو ونحضروا مباراة الكاف. بيان سور سيرتو بعد الماتش اللي ربحنا كونتر اتحاد مسكرة اللي حررنا معنويا. دوكا رانا نحضروا وين كانت ميم الجروب جاب نفسنا بالفوز هذا. دوكا رانا نحضروا ان شاء الله المباراة ديال الكاف ان شاء الله نعودوا بنتيجة ايجابية ونشرفوا الاعلام تاع الجزائر. صحيح هذا الريتم طالع على الاسلام ما يقدرليش. Effectivement, c'est un grand plaisir. On a accueilli notre équipe du CRB qui vient d'arriver au grand complet. Le moral est y. كل ما نتمنى لهم ان شاء الله التوفيق في هذه المقابله. ونظن les conditions d'accueil sont favorables, sont adéquates, correctes. On est dans un grand hôtel ici à Bamako. Et tout ce qu'on peut souhaiter encore une fois, donc c'est le succès, la réussite dans cette épreuve. ونتمنى لهم إقامة جيدة وطيبة في باماكو، هذا البلد اللي ربطنا معاه علاقات أخوية تاريخية جغرافية. إن شاء الله هذه المقابلات تكون تزيد تتوطد وتدعم أكثر العلاقات بين الجزائر ومالي. خلاص
لازم الظروف اللي تخلي شباب بلوزداد في احسن ظروف، سواء في ناحيه الاقامه والدعم المعنوي، خاصه الدعم المعنوي. وان شاء الله راح نشرفوا الكره الجزائريه احسن شريف ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم. كما اكد لكم السيد سفير الجزائر بباماكو، السفاره قدمت كل التسهيلات اللازمه وحاولت توفر الظروف اللازمه لفريق شباب بلوزداد حتى يعني يقدم مقابله جيده غدا ان شاء الله ويشرف البلاد، وان شاء الله ينتصر على الفريق اليونز كرياتور المالي ان شاء الله. الديناميك اللي غادي فيها الريزولتا البارح حنا هذا حنا بغينا نمشيو بعيد ان شاء الله في الريزولتا. فينا بروغرام كي سورا فابورابل توس كلشي. هذا الكراسيون ديالنا ان شاء الله نمونجي نبدا نخدمو ليبر الصباح، بلا ما يكون ليبر الصباح ليبر واش ندير نونطريمون ناخذ وزاد العشيه في ماتش في وقت ديال الحراره ناقصه ولكن عارفين بان راه عندنا اليوم دابا بعد الفواياج الفواياج دو بارك فاتينا كنشعل بزاف حنا وخليناكم ترتاحوا اليوم حنا خليناكم ترتاحوا وجينا، ولكن عندنا نهار الجمعه غنلعبوا الماتش خصنا نكونوا موجودين ديجا، خصنا نكونوا موجودين. راه الكاليفيكاسيون غديو منا ما تبغوش تستناو حتى دابا كريبريزونتور بيان سور نو سون ليكيب شباب بلوزداد، ولكن هنا اون ريبريزونت لالجيري، نو سون توس ديجيريان لان كندافعوا على الدرابو ديال الجيري. مي بور سولا خصنا نكونوا سوليدار ونكونوا ديسيبلين. تبنيو مع راسهم هذا تمتعوا طلبونا في التيران فهمتي، راه ماشي انا ضد هذيك ديال المتزمت والجهاد، راه المتزمت ما هوش اكستيريوري خرج ما عندك، خرج ما عندك منه باش تخرج ما عندك في التيران، بالعكس خرج هنا هاكا موس كي مجموعين خويا السلام عليكم، مرحبا بكم قناة الهداف الشومبرات. هنا شومبرات على طول مشيت انا نقول لها بون الحاجه راك جيت معانا، الرحله دامت قريب 5 ساعات، لحقنا بخير، دوكا رقدنا روبوزينا، دوكا راح وقت لونطرينمون، دوكا نروحو سيرتو غدوه الماتش، دوكا دارينا سيونس، دوكا راح نحضرو مع المدرب تاعنا، دوكا سيرتو السيونس هذا الاخر ما بقاش الوقت، دوكا ان شاء الله حنا غدوه رايحين نلعبو هاك تشوفو سخانه انا كان نحرق وحدنا مي دوكا حنا نحضروا المباراة هذه باش نرجعوا بريزلطا بنتيجة ايجابية الجزائر، ولا
دوكا سيرتو بعد الفوز اللي رجعنا به لومبيونس عادت الفريق ونحيانا نضل المباراة هذيك تاع اتحاد بسكرة سيرتو الدقيقة الاخرى فيكتوار. دوكا نسينا الشامبيون رانا دوكا في مغامرة افريقية. بون انا كنت نهضر مع صحابي باسكو الفريق ما نعرفوش. دوكا نريحو سيرتو 20 مينيت الاولى نريحو نستناهم نشوفو الادفيرسير كيش يلعب باش ما ننكيسيوش، ومن بعد ابري نلعبو حنا نروحو الفريق الخاص ما نعرفو نديرو لي زيفور سيرتو وين على حساب المناخ اسكو حيكون حرارة تكون حرارة مرتفعة ماتش حيكون على الربعة ما نعرفو نديرو لي زيفور تاعنا باش سيرتو باش ما ننكيسوش ما لازمش ننكيسو لازم نماركو على الاقل هدف. بيان سير ردية الملعب ما نعرفوهاش مازال ما شفناهاش دوكا نروحو نشوفوها في الانطرينمون وحتكون بالك كيما ستاد كاين لي ستاد تاعنا جرما فين نلعبو عليهم ماشي مليح غازون دوكا حنا ندابطيو مع اي تيران حنلعبو مع علينا وعليهم ماشي كيش حيكون هدر سلبي مالغري ميم الجدد مازالو ما تكاليفوش حتى الدوزيام تور وين ان شاء الله حنا نعودو بنتيجه كما قلت لك ايجابيه ويرجعوا الزملاء تاعنا يتكاليفاو سيرتو جدد ومع عودة عبد الله شبيره واللاعبين كامل. بيان سي على الاقل ماكسيموم كيما نديرو على الاقل ماتش نيل ولا نربحو واحده من زوج. الفارق هو في المناخ مي ان شاء الله نكونوا في الموعد نتاعنا ان شاء الله باش نجيبوا نقطه ايجابيه ان شاء الله من مالي ان شاء الله. البريمير ماتش ديالي هذا راح يكون شويه صعيب عليا خارج ارض الوطن مع الفريق شباب بلوزداد ديال اول خرجه تاعي الافريقيه وان شاء الله نحضر لها كما ينبغي وان شاء الله نكون في الحسن ظن المدرب ان شاء الله اذا عطاني الفرصه ان شاء الله. ان شاء الله نطلب من الانصار يوقفوا توجور مع الفريق وان شاء الله نكونوا في اليد باش نخرجوا هذا الفريق من هذه الوضعيه اللي ما تسمحلوش باش يكون فيها ان شاء الله. بشار كلمه اخيره. بون ان شاء الله نفرحوا الانصار تاعنا وحنا بريزونطيو الجزائر ماشي شباب بلوزداد حنا بريزونطيو الجزائر ان شاء الله نمثلوا احسن تشريف ان شاء الله. الارجل تاعك بسم الله الرحمن الرحيم. كما شفتوا رانا نشغل نبريباريو لا ديرنيير سيونس بور دوما. عندنا لو ماتش غدوه ميم اونترينا في شغل في لور دو ماتش. هي كاينه شويه سخانه راك تعرف لافريك هكذا السخانه. ان شاء الله حنا نكونوا واعيين نكونوا شغل رانا عارفين واش غيستنانا سيرتو لي كوليس تاع لافريك وكاع. ان شاء الله نديروا اللي علينا باش شغل نجيبوا التاهل شغل من الماتش هذا ان شاء الله. يعني ارضيه الميدان شويه شغل الكازون شويه صعيب مي شغل رانا اونترينينا فيه دينا هكذا شغل دينا شغل عباره عليه شغل شفنا. ان شاء الله غدوه حنا حنا نديروا الاحتياطات نتاعنا باش شغل نتاقلموا فيه ديريكت ونديو مباراه في القمه ان شاء الله يا رب. بيان سور كيما تشوف سخانه اليوم بون تيرا راهو مليح فوالا شغل حنا بيان بريباري بور لو ماتش دو دوما ان شاء الله وان شاء الله نديروا نتيجه ايجابيه باش تساعدنا ان شاء الله في الماتش روتور ان شاء الله. تشوف روح الفريق بالك في ظل الغيابات الكثيره اللي بيان سور كاين غيابات كثيره وان شاء الله كاين لي جوار بون لا بليبار تاع ليكيب تيتولار توجور لا ميم فوالا ان شاء الله حنا نديروا اللي علينا باش نعودوا بنتيجه ايجابيه ان شاء الله. بون الحمد لله الحصه جرت كما ينبغي. نحضروا عندنا مباراه غدوه ان شاء الله امام فريق مالي هذا ان شاء الله. حنا جينا ان شاء الله لنا باش نحققوا نتيجه ايجابيه. كيفاش لقيتوا بالك المناخ ولا بالك شويه سخانه وارضيه الملعب؟ بون ارضيه الملعب كتشوف الارضيه كيفاش راهي ان شاء الله حنا نسيو كيفاش نسيو اطوال المباراه
وحنا كاين المناخ حنا كاين سخانه شويه، ان شاء الله نجيريو الماتش هذا ونعودوا بنتيجه ايجابيه. ان شاء الله وتشوفوا بالك الغيابات ما ياثروا عليكم غدوه، بالك ثاني العماني كيكون غايب. ان شاء الله دوك الغيابات راح ياثروا على الفريق، وان شاء الله حنا نعملوا كمجموعه ان شاء الله ونحققوا نتيجه ايجابيه ونولوا ان شاء الله الجزائر. الحمد لله الحصه جرت في واحد ظروف ملائمه بالرغم من الحراره ديال الطقس، ولكن الرطوبه ناقصه كما شفتوا. هذو كل العوامل اللي كانوا بعين الاعتبار، ولكن هذا الشيء كلشي نتغلبوا عليه يعني بالروح والمعنويات ديال الفريق. الحمد لله اللي لاحظنا اصبحت عاليه، والدليل بانه الكل يعني كان يعني داخل في الحصه التدريبيه، يعني مهيئ المباراه ذهنيا، لان الحصه الاخيره كتعرف حصه غير ديال لينيرفاسيون دي ميوسك نفيقوهم باش يكونوا موجودين الغدا ان شاء الله. وفي نفس الوقت اعتمدنا على بعض الاستراتيجيات اللي ديال الكره الثابته اللي غادي تكون يعني ان شاء الله نقدروا نعتمدوا عليها وتكون حل من الحلول. واكثر من هذا لاعبين باش كذلك يستانسوا مع الارضيه ديال الملعب، لانه غيلعبوا كما شفتوا لعبوا في اللعب المشوشب اللي بالنسبه للاعبين جديد، واللي اظن بانه اعتمدنا كذلك على التاقلم مع الارضيه ديال الملعب، يعني باجراء بعض التمارين اللي تقنيه. وعاد دخلنا للجانب التكتيكي، علما بانه الجانب التكتيكي ما يمكنلكش انت عاد تجي وتقول غادي نديروا، لان الحمد لله كما سبق ان اقول دائما اللاعبين ولات عندهم واحد درجه الاستيعاب يعني جيده، واللي اي لاعب كنوظفه في المكان وكنعطيه المهام ديالو كيحاول يدير لو ماكسيموم باش يعني ينجح في المهمه ديالو، وهذا اللي كيتل الصدر ديالي. واظن بانه انتم تشوفوا يمكن التغيير ديال المراكز لبعض اللاعبين يعني في غياب بعض اللاعبين اللي لعبوا معنا المباراه الاخيره ان شاء الله. كان اليوم في ذاك المقبل هذه تقدر تبدل بزاف اللاعبين، تبدل لهم بلايصهم في ظل الغيابات. ممكن نبدلوا اللاعبين يعني الاماكن ديالهم، ولكن يعني اظن بانه لو ساتور دو باز الحمد لله موجوده. واكثر من هذا تيظهر لي بانه اللاعبين كما سبق ولاو متشبعين بالفكر اللي باغي يديروا راسي التوصيف في شباب بلوزداد، بانه نقدروا نغيروا من الوظيفه ديال بعض اللاعبين في المهام ديالهم داخل نيمبورت كيل سيستيم. وهذا شيء جد مهم، بان كنقدروا نلعبوا بطريقه ونقدروا نغيروا الطريقه بلا ما نغيروا اللاعبين، بغي تغيير الاماكن ديال بعض اللاعبين في الاماكن ديالهم. وهذا شيء ممكن في المستقبل نقولوا احنا ما غاديش يمكن نقارنوا انفسنا مع الفرق يعني العالميه الكبيره اللي دائما نقارنوا هذا، ولكن الا بقينا غاديين في هذا المنوال اكيد بانه الفريق شباب بلوزداد غيقدر يعني يبقى ينهج عده خطط بالعناصر اللي عنده الحمد لله. واظن بانه بهذا الشيء غادي نقدروا يعني حتى نلقاو لو بليزير ديال لو جو، واللاعبين اللي غيلقاو لو بليزير افيك لو ريزولتا سا سوغا ميرفيو ان شاء الله في المستقبل. راك قلتها. على كل حال نحيي الجمهور الرياضي الكريم عموما وشباب انصار شباب بلوزداد خصوصا. احنا جينا نمثلوا شباب بلوزداد وجينا نمثلوا كذلك الجزائر. احنا نعرفوا انه كاس افريقيا عندها في ادغال افريقيا عندها خصوصيتها. رانا شفنا اليوم كاين شويه سخانه الحراره، ولكن على العموم نظن الحراره ماهيش راح تكون عائق على اللاعبين. مام اللاعبين صبر وحهم في التدريب هذا الاخير اللي درناه في الملعب هذايا. نتمنى ان شاء الله اللاعبين يكونوا واجدين معنويا بدنيا وتقنيا. معنويا انا على بالي راهم واجدين، خصوصا بعد الانتصار الاخير ضد اتحاد بسكره. وان شاء الله راح نمثلوا الجزائر وشباب بلوزداد احسن تمثيل ان شاء الله. كيفاش لقيتوا بالك ارضيه الملعب؟ تكون لا او كونترير اللاعبين الكل هدرت معاهم. ما انا دخلت الميدان الكره تمشي، الارضيه راهي ما نقولوش ممتازه، ولكن على العموم نقدروا نلعبوا كره قدم جيده واللي نحبوها في شباب بلوزداد باذن الله. ما يجينيش علاش؟ باسكو بريسك ماهوش ان كليما سيك. الحمد لله كاين البروده. نتمناو غدوه ان شاء الله ثاني نهار تاع غدوه راح تكون البروده، واللاعبين راهم فريمون كونسيون. هذا هو الصح. الان مقابله هذه مقابله تاع اراده كما يقول الكوتش طاوسي لا غرينتا، ولا غرينتا راهي عند اللاعبين، وان شاء الله بها نجيبوا الانتصارات باذن الله.
Absolument, comme vous l'avez si bien dit, un match nul 1-1 à l'extérieur, c'est quand même un bon avantage pour l'équipe algérienne. Mais encore une fois, on est en football. C'est à nous encore de continuer à travailler. Nous avons fait une première partie ici. Nous avons vu l'adversaire. Nous avons compris leur façon de jouer. C'est à nous de prendre les taureaux par le cône, histoire quand même d'analyser froidement les points forts de cette équipe et les points faibles de cette équipe. Éventuellement, prendre certaines dispositions pour aller bien négocier ce fameux match retour qui d'ailleurs, il faut avoir le courage de le dire, ça s'annonce dur pour nous Maliens. On vous connaît en Algérie, vous avez une grande expérience, vous avez réalisé de très bonnes expériences. Est-ce que vous espérez une victoire au match retour? Est-ce que vous croyez déjà? Bon, un entraîneur ne doit jamais être pessimiste, il faut être optimiste. Il y a eu plusieurs occasions des équipes qui gagnent à l'extérieur. Alors, comme j'ai eu à le dire, nous avons quand même vu cette équipe. On a jaugé la valeur de cette équipe. On sait comment elle joue. Et maintenant, c'est à nous de faire la différence. Au match aller ici, si vous avez regardé des deux côtés, il n'y a pas eu assez d'occasions. Il n'y a pas eu d'occasion et ça se comprend. Pour vous encore, c'est encore mieux. Vous êtes à la 18e journée du championnat. Mais nous, il n'y a pas eu de championnat. Donc, encore une équipe comme Moscaraté qui a perdu 8 titulaires. Moi, je suis en construction nouvelle. Donc, on est en train de voir ce que ça peut donner. Imaginez, on a commencé 3 semaines. 3 semaines seulement. Contre une équipe qui a joué 18 matchs dans le championnat, on a pu obtenir 1-1. Et qui peut nous empêcher de ne pas courir au match retour, d'aller créer la différence. Mais depuis d'abord, ça s'annonce dur. Est-ce que vous avez prévu des matchs pour compenser justement ce manque de... Mais c'est tout à fait normal, ça c'est clair quand même. En tant que technicien, alors on ne va pas quand même au match retour comme ça. On a vu ce qui n'a pas marché dans ces 2 jours, on va s'atteler à cela. Et éventuellement organiser quelques matchs, voir si ça donne. Et demander à cette équipe même de jouer comme de la sorte Belouizdad. On va voir ce que ça peut donner. Merci bien. Merci. Premièrement, je tiens à féliciter mes joueurs sur le rendement et sur la combativité. C'est pas facile. Et je pense comme vous avez vu, on a joué contre Vent et Marais. Il y a eu un but qui a été refusé. Je sais pas. Et c'est la République qui marquait. Il voulait bien sûr, qu'il trouvait le filet. Et aussi un penalty où j'ai vu qu'il attendait que ce cible le penalty. Mais je crois que en deuxième mi-temps, j'ai parlé avec les joueurs qu'il faut être calme, qu'il ne faut pas essayer de tomber dans le piège de s'énerver et avoir beaucoup de cartons jaunes. Cela va nous réduire en match retour, surtout qu'on est déjà amoindri. On est venu avec une équipe amoindrie, avec les 4 recrues qui ne sont pas qualifiés, avec les blessés. Je crois que les hommes, ils étaient aujourd'hui à la hauteur. Et on a fait une deuxième mi-temps exemplaire sur tous les plans, sur le plan défensif, sur le plan offensif. On s'est créé des grosses occasions de but. On aurait pu marquer par la Chrome à la fin. On a marqué un super but par Chou qui a travaillé ça à l'entraînement hier. Et on a vu qu'il a marqué de la même façon. C'est pour ça que je suis très content pour le groupe, l'état d'esprit et cette continuité. On a confirmé la victoire contre Biskra. Et j'espère que ça va être le début de Shabab Belouizdad pour toutes les compétitions confondues, Inch'Allah. الحمد لله كما قلت لي ماتش في الافريك سيرتو مع الاربيتر كونتر علينا اون بليس تيران كان امبراتيكابل وكل شيء الحمد لله كما يقول لك ماتش نيل تسمى ديجا ريزولتا بوزيتيف
ان شاء الله في الجزائر نعاود نرجعوا نديروا ريزلطا ما خير ونكاليفيو ان شاء الله لي تور جايين ان شاء الله. هدف عالمي ان شاء الله، نتمنى له يزيد يماركي اهداف اخرى ويزيد يكمل في الخدمه تاعو، وان شاء الله لي جوار كامل عاود رجعت اوني الحمد لله. ان شاء الله نكملوا هكذا نديروا جروب مليح باش نكملوا ثاني عندنا استحقاقات في الشامبيونا اون بليس ثاني في لافان تاع العام ان شاء الله كوب داراب ان شاء الله. بون الحمد لله كانت مباراة ديفيسيل سورتو مع لاربيت وين الحلبيت ما فهمتش كيفاش سمح سبوت هذاك، مي الحمد لله نشكر كاع لي زوار اللي كانوا سوليدار، ونشكر ثاني باسو اللي ماركا بيت عالمي، وان شاء الله مازال عندنا ماتش تاع روتور ان شاء الله باش نفوزوا باش نكونفيرميو هذا الريزلت ان شاء الله. وي بيان سور ميم اللي لعبوا اللي ما لعبوش كنا يد وحده، كنا حابين نجيبوا لا كاليفيكاسيون منا، كنا حابين نربحوا لا غالب ماتش نيل ان شاء الله في الروتور ان شاء الله في ستادنا ان شاء الله نربحوهم ان شاء الله. والحمد لله يا رب يعني درنا ماتشين مع ايكيب هذه ما بالظروف يعني وين كانت ما تسمح لناش كاع سورتو مع الاربيت كان كونترنا سون بيتي، مي الحمد لله يا ربي كاين لي جوار كانوا واعيين، والحمد لله يا ربي كي درنا النتيجه هذه، والروتور ان شاء الله في الفاوت ان شاء الله نكونوا ما خير. يعني هذه الروح هذه يعني تاع اللاعبين يعني زاد عطانا الاربيت كي كان كونترنا، والحمد لله يعني الكونساي تاع الونترينور تاعنا في الفيستيار. يعني الحمد لله يا ربي يعني نشكر اللاعبين ونشكر المدرب اللي دار ثقه فيا، والحمد لله هذه يعني النتيجه هذه باش نكملوا النتيجه اللي درناها في الفاوت. نشوفوا دارهم نشوفوا عن سي تي في نشوفوا كلش.
ما شاء الله ما شاء الله سيدي بيقولنا هادشي اللي كنا حنا لي زافريكان تما ما نعرفوهم عاد دينا عندنا الناس كنقولوا فرحوا بينا ما شاء الله صلاة شوفوا بوشار وشوفوا كما كسبت بيز سيدي راه حبينا في دارو شكرا على يعطيكم الصحة. السوق بردها بالشطاح. عجبتني الأغنية تاع كل بعتي سيدي غنى سوي.
السلام عليكم. نشكر مع son excellence l'ambassadeur et son adjoint de l'accueil très chaleureux. وكان من المهله الاولى كي وصلنا لايروبور كان ديجا ينتظر فينا وكان يتابع كل كبيره وصغيره، وهذا ما حسينا بلي رانا في الجزائر، وهذا ما حفزنا باش نديروا نتيجه ايجابيه اليوم في هذا اليوم ان شاء الله. ونشكر ثاني نو غيريي نو جوار كي ايتي دي غيريي سور لو تيران مالغري ان اربيتراج كاتاستروفيك، هما مشكورين على ذلك. وباسم الاسره الوزداديه نشكر نعاود الشكر مع سون اكسيلونس لومباسادور اي سون ادجوان اللي كانوا وفروا لنا كل الشروط باش درنا اقامه جيده. Et notre cher public, nos deux supporters qui ont fait le déplacement معنا وكان ثاني حافز لنا، وان شاء الله في الماتش روتور tous les supporters تاع بلوزداد يكونوا متحدين حول الفريق، باسكو الفريق في حاجه الى كل المناصرين تاع بلوزداد. ان شاء الله. Donc, on donne son excellence l'ambassadeur واش عندك تقولنا بون على لا بريزونس ديجا تاع وفد الجزائري، شنو لو ريسونتيمون تاعك ونوتامون ابخي لو ريزولتا بوزيتيف اللي جابوه هنا من المالي. Bien sûr, ça nous fait un grand plaisir de recevoir notre équipe. أنا شخصيا أظن أول فريق كرة القدم جزائري حل بباماكو وأنا موجود هنا والإكيب اللي معايا. أظن هذا الإحساس يعني إحساس فرحة عارمة، والحمد لله النتيجة المقابلة كانت في المستوى هذا اللي سيتفرحنا أكثر. من موضوعيا الفريق شباب بلوزداد قام بما يجب القيام به، قام باللي عليه والنتيجة كانت في المستوى. أظن أنه حقق على الأقل 75% من مشواره. نظن المقابلة اللي جاية راح تكون سهلة وهذا بفضل العمل اللي قاموا به هنا. نشكرهم على هذا العمل ونهنيهم به. فيليسيتاسيون فريمون شالوروز بور سيت اكسبلوا، ان شاء الله دوترز اكسبلوا جوسكا لا فان دو المشوار. لازم تكملوه
الى اخر المطاف. الفو تتويج فوالا تتويج ان شاء الله. شوفوا النائب ثاني كنت قمت بدور كبير في لاكوي تاع الشباب، وكنت سهلت لنا امام حنا الصحافه، سهلت لنا المهنه تاعنا هنا المهنه تاعنا. مثل ما قال السيد السفير احنا ما قمنا الا بالواجب، وهذا الشيء فرحنا اليوم اللي راهم شباب الوزداد معنا، والحمد لله قدموا مباراة جيدة وكانوا في الميدان يعني فرحونا وفرحوا إن شاء الله الجمهور تاعهم وفرحوا الجمهور الجزائري العريض. ما نقدرش نقول أكثر من اللي قالوا السيد السفير، نقول لكم إن شاء الله تمشيو في المشوار تاعكم، وإن شاء الله تمشيو لأبعد حد في المنافسة هذه، وإن شاء الله توجوا بالكاس إن شاء الله. شوفوا سي مصطفى بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ماشي غريب في الشيام ديال العرب المسلمين الحمد لله، وهذا الشيء تبين. اظن بانه التهيئ ديال هذه المباراه، وانا كنت اتصال دائم مع اخوان المسيرين ولا السي مصطفى، اظن بانه اللي كيقوم بواحد العمل جبار، كذلك اللي كان في اتصال دائما كيجي باش كنعطي البرنامج قبل ما نجيو لهنا، كيفاش كان اتصالات في الحجز ديال الفندق، في التدريب كيفاش غتكون، وهذا الشيء كيدار في الكواليس ما كيعرفوش، ولكن جاء الاوان باش نعطيو الكل ديال حق الحقائق. وهذا التنسيق اكيد مع السفير وفريق العمل سيدي محمد، واللي تنشكروه لانهم من حطينا رجلينا يعني في الارض ديال مالي، وحنا دائما كانت هناك واحد العنايه فائقه، وهذا عامل كذلك من العوامل ديال النجاح ديال الفريق، لان ملي كتجي كتشوف يعني المسؤول الاول اللي كيمثل البلد داخل هذا هو اللي كيستقبل بنفسه في المطار وكيبقى معاك في الصباح في الليل في التدريب، فهذا كيزيد يحمسنا حنا اكثر كفريق. والفريق حين اقول كل المكونات ديالو، الثالوث الموجود من المسيرين، من الطاقم التقني والطبي واللاعبين، وكما تنقول اللاعبين حسوا بهذا الشيء. اظن بانه المجهود اللي قاموا به راه دليل بانه حسوا بان كانت وقت ومجهود، وان شاء الله حاليا اللي كنشوفوا ما بقاش هذا فريق، انا كنحسبوا عائله، دليل بانهم اليوم زاروا واحد من الاصدقاء ديالهم في البيت ديالو، وكيفاش شافوا الحفاوه ديال الاستقبال، وهذا شيء جد مهم. فاظن بانه السفاره بصفه عامه وكلها قامت بالدور ديالها على احسن ما يرام، والحمد لله حنا ما خيبناش الظن ديالهم، وغاديين بواحد النتيجه ايجابيه. هذا ما يمكننا نهديو لكم، نديو غير النتيجه الايجابيه، نعرفوا بان فرحتكم وفرحه الجمهور ديال الشباب الوزداد، لان حنا كنمثلوا كذلك حتى حنا من الجزائر، حنا سفراء ديال الكره الجزائريه، ونتمنى نكونوا كنا يعني احسن مثلنا الكره الجزائريه احسن تمثيل، وهذه ما هي البدايه، لان تابع المشوار ان شاء الله يكون شاق، ولكن الحمد لله انا حاسس بان عندنا الحمد لله فريق، عندنا الرجال، عندنا كما تقولوا لي زوم كي فون ان شاء الله يبحثوا على فيكتوار ابري فيكتوار ان شاء الله. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. باسم رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم، باسمي الخاص نحيي فريق شباب الوزداد وكل الطاقم الإداري، الطاقم الفني، الطاقم الطبي، وخاصة اللاعبين اللي شرفوا الكرة الجزائرية، واللي يعني عطاو نقدر نقول اليوم مثل تاع لو نوفو تاع الكرة، وان شاء الله نتمنى لهم مسيرة طويلة ان شاء الله، ماش تحتبس هنا ان شاء الله شباب الوزداد ان شاء الله تريبا لافونير، اي بوركوا با الي حتى الادوار المتقدمة، بوركوا با لا فينال، sans oublier surtout نشكر سعادة السفير بباماكو والاخ محمد ميدو تاع السفير سي بوعلام شبيهي، اللي يعني ما خلوناش نحسوا في ولو ثانيه بان غرباء رانا في بلاد اخر من الجزائر،
صبناهم في المطار عند وصول، معنا في الفندق في كل المراحل، سواء لا ماتيني ولا لابريميدي، حتى في الملعب. يعني نقدر نقول ما شاء الله ما خص حتى حاجه. وهذا الشيء كامل اللي فاتوا قبلوا شيوخ قبلنا، هذه هي العائله وهذه هي الجزائر. بارك الله فيكم. السلام عليكم. انا نشكر اللاعبين تاعنا، ونشكر محمد مسيد السفير. الرحيم باسمي وباسم كل لاعبين شباب الوزداد نشكروا سعاده السفير اللي رحب بينا وما خلاش نحسوا باللي انا خارج ارض الوطن. الحمد لله نشكروكم، زادوا نشكروا النائب تاعك. الحمد لله كما يقول لك احنا جينا هنا باش نديروا نتيجه ايجابيه ودرنا نتيجه ايجابيه بفضل ربي سبحانه وبفضل اللاعبين وبفضل كذلك الانصار اللي جاوا معنا اليوم، بفضلك انت ثاني اللي عاونتنا بزاف. ان شاء الله كما يقول لك مازال نكملوا المشوار الطويل هذا، وان شاء الله في افراح اخرى ان شاء الله نزيدوا نفرحوا اسم شباب الوزداد وكل الجزائر ان شاء الله. احنا نشكروا سياده السفير على هذا الاستقبال وهذا الترحاب. الحمد لله، ونشكر كاع الطاقم الفني والطاقم الاداري، وهذه النتيجه ايجابيه حقنا. ان شاء الله مازال لنا نتائج ايجابيه في المستقبل. كما قال قبل الكوتش وزاد دي زون فو لافي مونتري اليوم بينتو بلي نتوما رجال، وهذو هما اللي كنا نهضروا عليها على غرينتا في الديبي الثمن، والحمد لله دوك صافي 3 ماتش لا غرينتا عاودت ولات، وكون نكملوا هكذا نقدروا نوصلوا ان شاء الله للنهائي. اونكور فوا يعطيكم الصحه. نشكروا سعاده السفير، نشكروا النائب تاعو، نشكروا الطاقم الاداري تاعنا، الطاقم التقني، الطاقم الطبي، وخصوصا جو لونس ان ابيل ان شاء الله للجماهير تاعنا باش تجي تساند الفريق. هذا الفريق فريق تاع المستقبل، وعندنا دي جون ما شاء الله ما شافوش بالك اليوم الهدف الجميل اللي سجلوه بالشو. ان شاء الله الفريق راح يتحسن من مباراه الى اخرى. نقول لكم جميعا هنا بارك الله فيكم وتحيه الجزائر. لا
شويه فاتيكي مي الحمد لله لحقنا بخير وهذا هو صح. سي بلوز امبورطون. بون نهضروا على المقابله اللي كانت لصالحكم 1-1. اسكو تشوف بليك هاد النتيجه راح تكون في صالحكم في مباراه العوده؟ بيان سور راح تكون في صالحنا باش ماركينا اللي كان لازم نديروه البيت اللي ماركيناه. الحمد لله درنا ريزلتا بوزيتيف خارج من الملعب تاعنا اللي كانت مباراة صعبة شوية من ناحية الحكم وأرضية الملعب ودرجة الحرارة. وشفنا تانيك يوسف بشو سجل اول اهداف تاعو مع شباب بلوزداد. هدف كان في منتهى الروعه من مخالفه من 30 متر. نعم هذا الهدف شجعني ان شاء الله باش نزيد نكمل في الخدمه اللي كنت نخدمها مع المنتخب الوطني والمدرب رشيد طاوسي اللي عطاني اليوم الثقه اللي كانت منحتني باش سجلت الهدف الاول تاعي مع شباب بلوزداد. ان شاء الله حتكون هذه انطلاقه تاعي. ان شاء الله يشوف لك هاد لو ريزولتا اللي جبتوه من مالي حيعطيكم ثاني دافع نفسي قبل مباراه سطيف اللي تنطوي لكم في يوم الخميس. بيان هذا راح يكون شويه المورال مليح باش نخدموا هاد لا سيمين باش نبريباريو الماتش تاع سطيف ان شاء الله باش نجيبوا نتيجه ايجابيه ان شاء الله. واش عندك تقولنا على رحله العوده هذه بعد النتيجه الايجابيه اللي جبتوها من باماكو؟ السلام عليكم. الرحله كانت شاقه بزاف عينا بزاف. راك تعرف ديمارينا تما 2 دو ماتان لحقنا لهنا 7 دو ماتان نغلو الوطن. راك تعرف الفواياج من عيب عيب شويه باش تبقى الاز لي سيركوي سيتو مي بون الحمد لله جينا مورال طالع. هذاك هو لو بليز امبورطون. درنا نتيجه ايجابيه تما. دوكا ميم سي لحقنا هكذا عندنا اليوم جورني روك ان شاء الله. غدوه اون سو ريمير طرافاي بالك ان شاء الله نلعبوا جودي مع ستيف ان شاء الله نروحوا تما ان شاء الله يا ربي نجيبوا ثاني ريزولتا بوزيتيف باش نكملوا هاد لا سكسيسيون دو ريزولتا بوزيتيف باسكو حنا رانا لونسيين رانا سور اون بون ديناميك ان شاء الله يا ربي نكملوا. يا ربي يوفقنا ان شاء الله.